واحد من اكبر الاغلاط اللي كيديروهم الدراري دابا في ال e-commerce، خاصة ال COD. وهذه كانت غير نقاش ديالي البارح مع شي دراري، هو الحساب. والله ما تتحسبوا هاد الدراري، راه بنادم ما بقاش تيحسب واش profit واش ماشي profit واش break even. صافي كيعرف، قالوا ليه جيب ال cost بكذا كيجيب ال cost بكذا، قالوا ليه دير هادي دير هادي، وما كاينش الحساب. راه ال simulation هي الاخرى ما تدارش. وراه vraiment والله الا هذا من اكثر الاشياء اللي تدمر حساب الدراري. والله حتى مهم تكون عارف هذا غير ال business ديالك فين غادي. راه business بلا حساب راه والو. وال COD راه خاصك تكون حساس به. راه مازال نقول لك dropshipping شوية مسلك. COD والله ما شديتي الحساب حاجة بحاجة ما صعيب تكسيري مزيان. مازال دابا هاد les services كيكون فيهم account manager عارفين هاد المشكل كاين. les services كيبقاو انت insister على ال account manager، حسبوا معاهم حسبوا معاهم حسبوا معاهم. ولكن راه والله وما كنتي كتحسب راسك وتعرف فين عندك ال break even وتزير مع Facebook Ads وماشي تطلق ال ads والدور مع الدوره، صعيب. انا بحال هاد المشاكل ما كنتش كنتوقعهم، زعما ما عرفتش واش بحكم انا عندي شوية مع الارقام ولا بحكم ما نعرف، mais انا صراحة ما كانوش كيجوني انا مشاكل حتى كنشوف sales تيعانيو منه، عاد تنقول والله الا برا راه كاين ناس ما دارت المشكل ديال الحساب. لذلك الدراري ما تبقاش غير تشوف ال orders وتحل فمك وتفرح، ما كايناش هاد القضيه. ما تشوفش order صافي سمعتي تشن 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 عجبك الحال صافي وانت غادي. راه تقدر كتسمع تشن تشن في الخسارة وكما تقدر تسمع تشن تشن في الربح. Donc حاول تحسب امورك، على الاقل كدير واحد ال simulation في الاول، كتعرف فين هو ال break even عندك وفين هو الخط دوز. الا وفات لك ال cost هاد الاخر 3 jours دير كدا. Sinon الا كنتي كاع ما قادرش تزير راسك بحال هكا، كديرها في الاول وكدير rules كديرهم، كتطلق ال ads كتقول له شوف الا فات هاد كدا سكت، او الا فات هاد كدا هبطت ال budget، الا جاب هاد ال cost في هاد 3 ايام الاخرى مزيانه زيد ال budget، الا فات هاد 3 ايام الاخرى مثلا جاب ال cost فوق مثلا هاد ال break even ولا الخط الاحمر اللي داير انت ولا شي حاجه، كتقول له هبط ال budget مثلا ب 21% ولا 30%. هكا كيمشي ال ads معاك، فهمتي، حاضر راسو لان حتى هو راه باغي ي spendi. Donc اصلا فيسبوك راه تعامل معاه بحال هكا، راه كتجيب ال cost عيان كتنقص ال budget، كيجيب ال cost ماشي انت كيجيب ال cost عيان وكتخلي ال budget كما هو وكتخلي كلشي كما هو. تقدر نهار ماشي مشكل، نهار ونص يومين كاع ماشي، ولكن تخليه واحد المدة كبيرة.